خوش. طلعنا اخويا للنجف، سوقنا هاي الغراض والجنطه والمدري شنو هي، انا متهيأ ابدا اوديها في سبيل السرعة وترجي من وقت ان شاء الله عودانا عليه بعد عرس. فكمل شغلها وسوينا لها شو اسمه هاي التاشيره وجبتها بالليل. للمطار. للمطار. قلت اني والله للمطار ما اروح اذا لمن اشوف اكون الطير بعيني. اي اكو صباط، ظلت قاعد على الصباط. طارت الطياره، من طارت تبين سيد حامد ولا هنا خوالي الشبل، تبين الطيارة كبيرة بالمطار كل كبيرة. والله اخوي طارت الطيارة وانا شلت عقال، وين الحمزة؟ وين احمد الغريفي؟ اريدك توجه اكون بالنعمانيه، وين الحمزة؟ فشغل السيارة ورجعت للبيت تقريبا ساعة لا شوية، والتليفون دق. عبالي يخابروني انه الطيارة وقعت صار بيها شيء، ها تعال اخذ الجنازة. اي.